انتوا متخيلين لما تجتمع الشوكولاتة مع القهوة؟ حاجة كده يا جماعة بجد في منتهى الجمال. الفيديو والطريقة دي بجد حاجة كده انبهار من اول ما تنفذيها وتعمليها لغاية ما تاكليها وتدوقيها. بجد حاجة كده في منتهى اللذاذة وحلوة جدا، وفي نفس الوقت برضو سهلة قوي واول مرة تشوفوها. يلا نسمي الله ونصلي على رسول الله، ندخل نشوف الطريقة. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه جبت طبق غويط، وفي الطبق ده نزلت ببيضتين بدرجه حراره المطبخ، عليهم حوالي نص معلقه صغيره كده من الفانيليا السايله، بقلبهم كده وبخلطهم كده مع بعض شويه. بعد كده بنزل عليهم بكوبايه من السكر، وبفضل اقلبهم كده لغايه ما القوام يتقل معايا واللون يبقى فاتح معايا، وده بيخلي الكيكه بتاعتي هشه جدا، ما بياخدش وقت خالص، وبيبقى عامل زي الكريمه بالشكل ده. البيض مع الحليب مع الفانيليا بيديني الشكل ده. بعد كده بنزل عليهم بنص كوبايه من الزيت، بقلب وبخلط الزيت كويس جدا كده مع البيض والسكر. بعد كده بنزل بكوبايه من الحليب الدافي، كوبايه من الحليب الدافي. تقدري تستبدلي الحليب بميه عادي خالص. قلبتهم كويس جدا كده مع بعض، بس عشان الحليب بيدي قيمه غذائيه عاليه فانا استخدمت حليب. دلوقتي بقى مع المكونات دي هبدأ انخل كوبايتين من الدقيق. طبعا الكوبايه اللي بستخدمها بوحدها في كل المقادير بتاعتي. بنخل الدقيق بالشكل ده عشان ادخل فيه هواء، واي تكتلات في الدقيق تتفك معايا. النهارده يا جماعه هنعمل كيكه حلوه قوي، كيكه كده كيكه شوكولاته محشيه كريمه قهوه. اول مره تشوفوها بطريقه كريمه القهوه دي مع كيكه الشوكولاته، حلوه جدا. بعد ما نخلت الكوبايتين الدقيق بالشكل ده، بنزل عليهم بمعلقتين كبار كده من الكاكاو الخام. بفك الكاكاو، بصوا الكاكاو بتبقى فيها حبيبات كده، بفكها بايدي بالشكل ده وبنخلها. بعد كده بنزل عليهم كده بظرف من البيكنج باودر كده زي الفل. خلاص كده الكيكه بتاعتي جهزت معايا. بقلبها كده كلها في اتجاه واحد، وريحه الكيكه بالشوكولاته خطيره. بقلبها كده في اتجاه واحد، بتطلع معايا مظبوطه جدا، بتبقى القوام كريمي كده وخطير. بصوا القوام عامل ازاي، تحفه جدا زي الفل. تمام. هحط بقى الكيكه بتاعتي على جنب شويه، وهبدا اشغل الفرن على درجه حراره 180، وهعمل كريمه القهوه. وكريمه القهوه دي هحشي بيها الكيكه وهي نيه، مش هستنى لما الكيكه تخلص ولا اي حاجه. جبت حله ونزلت في الحله دي بكوبايتين من الحليب، هنزل عليهم كده بمعلقتين كبار من السكر، ومعايا كمان معلقتين كبار من النشا، معلقتين كبار ممسوحين كده من النشا. وممكن اكتفي بكده، انزل بنص معلقه من الفانيليا واكتفي بكده، ودي اللي احشي بيها الكيكه. بس انا حبيت ان انا اطعمها بكريمه قهوه، فنزلت كده، كان عندي كيسين من القهوه سريعه الذوبان، نزلت بيهم بالشكل ده. ممكن تستبدلي النشا بكاسترد وتبقي حشيتي الكيكه بالكاسترد، وممكن تبقي تستكفي خالص وتستخدمي نشا بس، وتبقي حشيتي الكيكه بكريمه كدابه او قشطه كدابه او مهلبيه. انا بقى حطيت كيسين من النسكافيه او القهوه سريعه الذوبان، وقلبتهم رفعتهم على النار لغايه ما القوام تقل وبدات تعمل بابلز كده او تبقبق معايا. شلتها على طول من على النار. جبت بقى صينيه مقاس 26 ونزلت بكل مكونات الكيكه بالشكل ده. لو عندك بقى صينيه من اللي بتتفتح وتتقفل بتبقى حلوه جدا. انا طبعا ما عنديش صينيه بتتفتح وتتقفل، استخدمت عادي خالص صينيه، اي صينيه عندك مقاس 26. دهنتها كويس كده بمكعب من الزبده، ونزلت كده بكل مكونات الكيك بالشكل ده. بعد ما نزلت كده بكل مكونات الكيك، ببدا اخبط الكيكه كده خبطتين علشان الكيكه تتساوي معايا في الصينيه. وبعد كده جبت بقى الحله اللي انا عملت فيها كريمه القهوه، ونزلت كده في النص. بصوا في نص الكيكه بالظبط ببدا انزل بكل كريمه القهوه. بنزل طبعا كله بسباتولا بالراحه كده، وبخلي الكريمه كلها في النص. بصوا بنزل كده كل بواقي الكريمه اللي هي في الحله بالشكل ده. تمام. بصوا شكل الكريمه في النص عامله ازاي. بعد كده على طول بدخلها فرن ساخن على درجة حرارة 180 لمدة 35 دقيقة بالظبط. بصوا شكلها خطير ازاي يا جماعة. بعد كده الكيكة دي بتعلى، والكريمة دي بتبقى في نص الكيك. بعد كل ما الكيكة تبرد بتبقى الكريمة دي في النص كده، كأن الكيكة محشية كريمة قهوة، والطعم كمان خطير. دخلتها فرن ساخن على درجة حرارة 180 لمدة 35 دقيقة بالظبط. اختبرت طبعا الكيكة بخلي شيش تاووك، الكيكة مستوية وزي الفل. بسيبها بقى كده على الرخامة او على ترابيزة المطبخ لغاية ما تبرد. انا سبتها حوالي ساعة.
بعد ساعه بصوا كانت الكريمه اللي في النص تماسكت، انا ما دخلتهاش التلاجة خالص. الكيكه في الكيكه بردت معايا والكريمه اللي في النص تماسكت. بصوا هنبدا نقطعها عادي خالص زي ما بنقطع الكيكه العاديه. طبعا انا ما رضيتش ان انا اقلبها في طبق تقديم ولا اي حاجه علشان الكريمه كانت لسه مش متماسكه، وخفت ان هي تطلع من الكيكه فسبتها كده زي ما هي واستخدمتها عادي. بصوا بقى يا جماعه كريمه القهوه عامله ازاي جوه الكيكه الشوكولاته. مش قادره اوصف لكم كريمه القهوه دي طعمها عامل ازاي اصلا، مع بقى الميكس بتاع كيكه الشوكولاته. يعني الاتنين لما عملوا ميكس مع بعض مش قادره اوصف لكم الطعم عامل ازاي، خطيره. ولما بردت كمان تاني يوم الكريمه مسكت كده في نص الكيكه كانك حاشيه الكيكه بالكريمه. بصوا المنظر عامل ازاي، الطعم بقى تحفه والشكل خطير جدا. هنا كنت سبتها حوالي ساعة بالظبط، يعني لو كنت سبتها كمان اكتر من كده بتبقى بصوا الشكل احلى كتير. بصوا الكريمة بتاعت القهوة في النص ازاي، وزي ما قلت لحضراتكم ممكن تخلوها كريمة بيضة عادي كده بالنشا، بس ممكن تخلوها بالكاسترد، وممكن تستخدموا الفكرة بتاعتي الخطيرة دي وتحطوا لها قهوة سريعة الذوبان. بصوا بقى دلوقتي كان عندي كمان صوص شوكولاتة، هبدأ اسقيها كده بصوص الشوكولاتة. مش قادرة اوصف بقى يا جماعة الطعم عامل ازاي. انت بتاكلي حاجة حلوة قوي وخطيرة جدا وسهلة قوي وطريقتها حلوة جدا. بصوا عاملة زي بركان القهوة كده في نص كيكة الشوكولاتة، خطيرة جدا. جربوها يا حبايبي هتعجبكم قوي ومش هتبطلوا تعملوها. الطريقة دي بجد يا جماعة اختراع، حاجة كده سحرية جميلة جدا. اتمنى النهارده يكون الفيديو والطريقه عجبتكم. ما تنسوش يا حبايبي لايك كتير للفيديو عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد، تعليق حلو منكم، تعليقكم بيفرحني جدا، وشير كمان كتير للاصدقاء عشان الكل يشوف الوصفه الجميله دي وينفذها. وكل اللي يجرب منكم الوصفه يقول لي رايكم في الكومنتات. اتمنى النهارده يكون الفيديو عجبكم. اترككم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.